الناس يسألوني شلون اخذ ال5 نجوم و4 نجوم من هذولا. هي طبعا على حسب شو تبون. 3 نجوم في منهم يستعملونها بنفس، في منهم لا. يعني هذا انا صار خذيته على اونلاين، بس الوحيد فيه منه بال online، survive ما تلقون. هذا باونلاين لما يكون معاه deadshot. هذا اونلاين بس ما معك فايدة، لأن هذا شو اسمه، هذا survive، هذا اونلاين، هذا من survive. طبعا تو تكلمت عنه. هذا survive، يعني تقريبا كل نجم نجمتين ونجمة survive. هذا لا، باونلاين لأنه معك شخصية doomsday. هذا لا، هذا ب survive، هذا ب survive، هذا خليته ب survive طبعا من زمان. هذا خليته باونلاين بس موجود ب survive وهم باونلاين، بس خليته باونلاين مع كرت الفلاش. هذا خليته باونلاين، هذا من باونلاين، وهذا من باونلاين، هذا من باونلاين. هذا لا لا، لا، هذا خذيته 200 جوهرة، وهذا خذيته مع شخصية Catwoman من 200 جوهرة اللي هي هذه، بس أتذكر مع units. المهم من هذه المجوهرة لما طقت 200 اعطوني اياهم. واتمنى الاشتراك بالفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.